عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسألوا أحمد صبحي منصور. سؤال. أول سؤال في هذه الحلقة. واحد يقول إن هو يعني أو يسأل: هل الإنجليز هم الذين أقاموا الدعوة الوهابية وهم الذين عضدوا محمد بن عبد الوهاب لكي يحدثوا هذا الأثر وهذا التفريق بين المسلمين؟ آه، حقيقة الأمر أنا قريت كتاب ملفق منسوب لكاتب إنجليزي يزعم إن هو كان بيعمل في الاستخبارات البريطانية، وإن الاستخبارات البريطانية اتصلت بابن عبد الوهاب وكان الأول في العراق وخلته يروح إلى آه، إلى منطقة نجد، وإن كان مخطط له إن هو يروح ويهد الكعبة. طبعا الكلام ده ده فيلم هابط ولا أصدقه. أنا ضد الوهابية، وفي نفس الوقت أنا باحث تاريخي. لما بلاقي حاجة صح بمدى علمي بالتاريخ وبالظروف أنا أقول لا. فأنا أعتقد أن هذا الكتاب اللي هو مش مكتوب عليه اسم مؤلف، ده كتاب نشر لتشويه ابن عبد الوهاب. وابن عبد الوهاب مش في نظري هو مش محتاج ان حد يشوهه، لانه هو يكفي ان تقرأ الكتب التي ألفت عن عهده من الجماعة أتباعه، وأنه هو كان سفاك للدماء إلى آخره. وهو مع حليفه محمد بن سعود اللي هو مع بعض أقاموا الدولة السعودية الأولى في الدرعية. هتلاقي أنه اللي عمله مش محتاج أن أنت ان انت تخترع اشياء. كفايه اللي هو عمله انهم كانوا يستحلون دماء الغير، مجرد ناس مش موافقين على الدعوه بتاعته، فده استحلال لدمائهم واموالهم ونسائهم واطفالهم، وياخدوا ارضهم. وده اللي عملوه بقى لما الدوله السعوديه الاولى توسعت ووصلت، لما خدت نجد والاحساء وخدت الحجاز الى اخره ونشروا التخريب. ده في حد ذاته جريمه ومن جريمة أكثر أن ينسب هذا إلى الإسلام. فالموضوع مش محتاج أن احنا نقول الإنجليز عملوا في هذا، لأن الإنجليز لم يكن لهم دور في هذا الوقت. هو بقى الدور الإنجليزي يظهر في الدولة السعودية الثالثة. الدولة السعودية الأولى اللي هي من 1745 أو 54 مش فاكر، لغاية 1818 حين أسقطها محمد علي باشا. بعد كده أعيدت الدولة السعودية الثانية وظلت وإن سقطت عن طريق عبد العزيز آل الرشيد، وهرب آخر أمير لها اللي هو عبد الرحمن الفيصل، هرب إلى الكويت، وكان من أبنائه عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل آل سعود، اللي هو رجع ومعاه شوية ناس وخدوا الرياض وابتدأ ينشئ الدولة السعودية الثالثة. وده أنا مفصله كله في كتاب ليا عن المعارضة الوهابية في الدولة السعودية في القرن العشرين. كان في موافقة ومخالفة بين عبد العزيز وبين البريطانيين. البريطانيين استغلوه كويس وكانوا بيدفعوا له مرتب، لكن هو كان عن طريق المستشار بتاعه حافظ وهبة كان عارف ازاي يستغل الوقت. هو مش رضي ان هو يمشي مع الانجليز في حكاية اعلان الثورة على الاتراك. اللي اتورط في هذا هو الشريف حسين اللي هو بتاع الحجاز، راجل اهبل، وبعدين في الاخر اتهزم، وبعدين خد منه الحجاز عبد العزيز آل سعود. عبد العزيز آل سعود احتفظ بقوته لصالحه هو. وبعد ما فشلت الثورة العربية اللي عملها الشريف حسين ضد تركيا ومتحالفا مع بريطانيا، ف جه انتهز الفرصة فيما بعد عبد العزيز آل سعود واستولى على الحجاز، وانطرد عمنا الشيخ الشريف حسين وراح إلى قبرص، وبعدين جت بريطانيا وعشان خاطر تراضيه ادت واحد من ولاده شرق الأردن، عملته حاجة اسمها شرق الأردن،
وادت الولادين تانيين العراق وسوريا الى اخره. المهم لكن اللي انا عايز اقوله ايه، ان عبد العزيز آل سعود استفاد من بريطانيا بقدر ما يستطيع، واحتفظ بقواته يستغلها في توسيع دولته. وبعدين بعد كده يعني يكفي جدا ان هو كان ذكي، او المستشارين بتوعه كانوا اذكياء جدا. لما ابتدى يظهر البترول في السعودية يعني تنافس على ذلك شركات بريطانية وشركات أمريكية، وكان من ضمن المستشارين بتاعه فيلبي أو عبد الله جاك فيلبي، اللي هو جاب شركة أمريكية، لأن هم أيقنوا بقى إن النجم اللي جاي بعد بريطانيا هو أمريكا. فرموا بالورق بتاعهم عند أمريكا، وادوهم البترول في مقابل أن تحافظوا على سلطاننا. ده يعني باختصار شديد الموضوع بتاع علاقة السعوديين بكذا. حاليا الثورة السعودية كلها موجودة في البنوك، يعني في البنك المركزي في أمريكا. يعني كل ثرواتهم موجودة في أمريكا، والأمريكان هم أصحاب الشأن في هذا. يعني شكرا أحبتي، وعليكم السلام.